شو عندك اغراض؟ عندك ملقط حواجي؟ نجدت هالختيارة بتكون ستة لدلال وصال. يا عيني قديش حقه هذا؟ 300. افتح ايديك اجاك الرزق. حاجتك. السلام عليكم. كل ما بتعطس بيرجع فيها الزمن لورا وبتعلق بحياتها السابقة. يا عيني. ويا مين مرجعها على البيت بعد رحلة ضياع بتشبه ولد صغير مضيع بيت أهله. ويا ويلو اللي حواليها إذا عطست. أتشي!